كاين سميرة TV. كاين بزاف يربطوا زعما بلي البداية تاعي لازم يكون عندي دراهم، ماشي لازم. كي حكينا على سميرة TV، عندي سؤال اخير ليك. انت من الناس اللي بالك يتبعوا البرامج تاع سميرة TV، ولا شكون هو بالك الشيف اللي يعجبوك الوصفات ديالو هنا؟ تعجبني بن بريم. بن بريم، voilà. انا كنت نستنى حتقول بن بريم vu que دير les gâteaux et tout، prestige et tout. donc حنا نتمناو لك كل التوفيق فدوى في اللي جاي، وان شاء الله تعاودي تولي لينا بحانوت كما قلتي، متجر و un grand projet.